واخيرا بعد 3 شهور من البحث ايش افضل تلفزيون في 2020، وكانوا هم 3 متنافسين: ال جي، سامسونج، والسوني. وكيف حال الجميع؟ انا طلعت بقى صحيح. اليوم حنسوي انبوكسنج للسوني X950H. طبعا حيكون الفيرست امبريشن لي كأول تلفزيون أحصل من 2017-16. اتمنيت إني أسوي كومباريسن أو مقارنة بين التلفزيون الجديد حقي بالتلفزيون القديم، ولكن ما حتكون يعني متعادلة. أول حاجة تلفزيوني 2016، ثاني حاجة التلفزيون حقي 55 إنش، التلفزيون الجديد 75 إنش. طبعا 3 أشياء اللي تميز هذا التلفزيون اللي هي الباك لايتنج، الإضاءة الخلفية، والمعالج، واهم وافضل سبيكرز ساوندز في اي تلفزيون سوني. بس قبل نعرف كل هذا لازم اول شيء لازم نطلعها. فكرة هذه القطعة مرة جميلة. طبعا موجود هنا 2 1 ثاني هنا، ومن الجهة الثانية برضو موجودة. الفكرة من هذا اللي من تحت مربوط بهذا، مجرد ما اني انا افتح هذا اسوي كذا يصير لوس من تحت مفكوك. ما عندكم ايش اللصق هذا. ليش هم طبعا مسوين الحركة هذه؟ لانه انا اتوقع بس متواجد 65 وانت طالع انش يتسهل لك الشيء، يصير بس انا مجرد ارفع هذا على فوق تمام، والتلفزيون يكون ثابت على الارضية. اشيل هذه وحشيل 2 اللي من الجهة الثانية. شلت ال4 هذولي. الحين كل اللي علي بس مفروض طبعا القطع اللي تيجي مع التلفزيون رجلين او 2 ستاندز، طبعا مع سلك التلفزيون الكهرباء، مساعد للرجلين. 4 قطع حق تثبيت الجدار، ريموت مرة فخم، طبعا بطاريات حق الاسلاك، مسامير، وطبعا الكتالوج اللي ما له اي داعي. إلى هنا وصلنا لنهاية الفيديو. إن شاء الله نال إعجابكم. إذا عجبكم thumbs up لايك، وإذا ما عجبكم ديسلايك، عشان نطور إن شاء الله في الحلقات الجاية. لا تنسوا تسووا لي سبسكرايب. Until next time, peace out.